السلام عليكم. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في تمام الصحه والعافيه، ومرحبا بكم معايا مره اخرى. هذه المره في قصه جديده. نتمنى تبقاو معايا حتى الاخر، وما تنسونيش من الدعم ديالكم بلايك واشتراك في القناه باش يوصلكم جديد القصص، وبقاو معايا حتى الاخر. انا سميه، انا بنت وسط جوج الدراري. انا البنت الوحيده وسط العائله. نهار اللي حليت عينيا لقيت خوتي كيلعب معاهم ولد عمتي. ديما ولد عمتي معانا في الدار. حليت عليه عينيا. هاد ولد عمتي ولا واحد منا، عزيز عليا. كبرنا مع بعضياتنا، انا قريت شويه، هو قرا كمل قرايته، كيجي عندنا جالس معنا في الدار. ما نكذبش عليكم، ولفتو بزاف، لواحد الدرجه ما كتصورش. كنقول صافي هذا هو راجلي. غدوز الايام، تعلقت به. داز بيناتنا الكورون، ولينا كنهضروا، تعرفت عليه، بغيتو بغاني. ايوا قدر الله وما شاء فعل كيف تنقولوا. جا الورث ديال عمي وعمتي والوالد. ايوا الوالد ديالي هو اللي شاد ليهم داكشي ديال الورث. ما تفاهمش مع عمتي، عطاها غير شي حاجه، قالت له كيفاش انايا اللي كنت مقابله الوالد ديالي وتعطيني غير اللي شاطت عليك؟ لا خويا، انا بغيت حقي من الكبير، وبغيت من هاد الارض هادي اللي جات على الطريق. قال لها لبا لا، انت يا بنت عندك الحق نص عود، ماشي عود كامل. قالت له شوف، انا مني كان بارك معايا با، راه حتى واحد ما كان كيجي يعاونني فيه. ايوا لما بغيتيش ما انا اختك ما انت خويا. قال لا، الماء والشطابه تلقى على البحر، حتى با كان قاصح. ايوا صافي السيده مشات، غضبات، تقطعات العلاقه معاهم. انا اش نقول لكم، كنطير وكننزل، كنقول لهم ما يمكنش العلاقه تطفى بحال هكايا. واش انايا راه ولد عمتي، صافي انا وياه بنينا الاحلام ديالنا، وكنفكروا اننا غادي نتزوجوا، اشنو غادي نعيشوا، فين غادي نكونوا، فين غيجي كلشي غيضرب ليا في الزيرو مع هاد الورث. لا ما يمكنش. بقيت كنطير وننزل، نطير وننزل، ترجعت العلاقه مزيانه، رجعتها مع عمتي ومع با. ايوا صافي تصالحوا، رجعوا المياه لمجاريها كيف تنقولوا. ايوا اقترحت على ولد عمتي وقلت له صافي الا بغيتي تجي تخطبني خصك تجي، صافي راه هذا هو الوقت، ما عندي انايا ما نبقى نتسنى. قال لي صافي غادي نقولها للوالده، وباش ما كان غادي نرد عليك. ايوا مشى قالها لمو. قالت لي شناهو؟ نو كحل عيونه واش تدخل عليا هذيك. عباها جمع طوا في حبو تبن الورث، وتجيب لي بنتو تاهي تجمع لي انت عندي واحد ولدي، ولد واحد تديه ليا هي. والله لا كانت ليها ولا كنتي ليها انت مرا. قالت لي شوف، ها السخط ها الرضا، الا بغيتي سخطي تزوج بها. قال لي يا شوفي راه الوالده راه ما بغاتش، وهادي بكيت ونوحت وبكيت ونوحت. هو هزاتو الخدمه، تحول لواحد المدينه اخرى. مني مشى للمدينه الاخرى، تعرف على واحد خيتي، غير بالضحك، غير ديال الزنقه. ايوا السيد غبره ديال بصح، قلب عليا قلبه وحده. السيده حملات منه. ايوا وجات ليه الدار، حيحات على مو، حيحات عليهم، هما خايفين من الشوها وداكشي. صافي تكاتب معاها، جمعوا طواو، السيده حامله. صافي دار داكشي غير خفيف، ما عيطش لا علينا لا على العائله، داروا غير بينه وبين مو وبين عائله الدريه. صافي تكاتبوا، جات الدريه، انا سمعت وتزوج. الله اكبر. اش غادي نقول لكم، اللي بكيت واللي ندبت واللي تمرغت. انا هذاك الحب ديال حياتي، والنهار اللي حليت عينيا اول راجل شفته هو هذاك، ما يمكنش يمشي بهذه السهوله. ايوا بكيت ونوحت وما عجبنيش الحال. كنعيط ليه كيقطع عليا، كيقول لي شوفي انا راجل مزوج، ما تبقايش تعيطي ليا. صافي ايوا كبيت على كرشي الماء. الوالد مرض. ايوا الوالد مرض، هزيناه للسويسي للرباط، مشى غادي يدير واحد العمليه على البروستات. الوالده حتى هي دارينها الركابي، ما بقاش كتقدر توقف. قلت لها انا غادي نمشي مع الرباط، انا نقابلو تماكين. ايوا دخلت معاه، دار العمليه، شدوه تماكين. لحق علينا واحد صاحبو تماكين، سمعنا راه كاين الوالد في السويسي،
لحق علينا. ايوا مني لحق علينا شافني، انا ما نكذبش عليكم، ما نقولش لكم شي حاجه ما كايناش فيا، تبارك الله سبحانه ما نصوراني، آية في الجمال، الشعر الابيض، الطولة، الفورمة، كلي على بعضي حلوة كما تيقولوا. ايوا شافني السيد عجبته، قال ليه واش ما مزوجاش؟ قال ليه لا. مشى قالها لولدو. ايوا ولدو ولا كل ساعة كيجي عندنا مسكين، كيجي يشوف با ويشوفني انايا. واحد نهار يجوا يقول لي اجي نهبطوا للكافيتيريا اللي كاينه لتحت، ايوا شربي لك شي حاجه وهادي. قلت له لا. قال لي لا لا انا عرضت عليك وانتي شوفي شحال من نهار وانتي هنايا، محال واش خرجتي شفتي الزنقه ومع ما خرجتي تسراحيتي، يلا. ايوا قلت له راه بصح. ايوا عرض عليا، خرجت شربت معاه قهوه، قال لي شوفي انايا شفتك وشافك الوالد، وقال لي سير شوفها، وانايا صراحه دخلتي لي لخاطري، ما كرهتش نتزوج بيك الا قبلتي بيا. ايوا انا حضرت عيني وقلت له شوف ما نقدر نقول لك حتى شي حاجه حتى يصاحبها. قال لي هي قابله. انا فكرت في دماغي ديك الساعه، قلت هاد السيد كامل مكمول، خدام بدارو، طوموبيلته بمستقبله، ما فيه حتى شي حاجه اللي تعاب، اشنو كتسناي؟ ايوا قلت له حتى نشوف يخرج با من السبيطار وديك الساعه شكون هضره، هو يقول لي هي قابله، وانا نحضر عيني وبديت كنضحك. هو يقول لي صافي انا راه قلت لبا خصني تنهضر مع الدريه هذا باش تهضر مع باها. ايوا صافي مشى في حالاته. الغد ليه جا عندنا باه، جا عند الوالد قال له شوف رانا عجباتني سميه، راه ما كرهتهاش لولدي، راه ولدي تبارك الله راك كتعرفوا راه خدام بدارو بكل شيء ليه، الامور ديالو كلها هي هذيك. قال ليه با ان شاء الله يكون خير، غنخرج اخويا ويكون خير. يعني تبا عجبو الحال لانه صاحبه كيجي عنده يسول فيه وما ما تخطاش في هذه الوقيته ديال المرض، وقف معاه لا ماديا ولا معنويا. صافي با دخل لخاطرو وقال لي ما لقاش انا اصلا احسن منك. ايوا قال لي شنو بان لك سميه؟ قلت له با اللي درتيها انا معاك. ايوا السيد حماق عليا وهبل، خرج با من السبيطار، دار واحد فترة نقاهة ولا مزيان، دار جلس واحد الشهرين بحال هكاك في الدار، ارتاح مزيان، الناس كيجيو عندنا كيشوفوه، العائلة كذلك ومثال. دازت الايام، جا السيد ادى الواجب مع با، خطبني على سنة الله ورسوله، تكاتبت انا وياه، درنا عرس على حقو طريقو، عرضنا على عمتي على العائله كاملين باستثناء ولد عمتي اللي كان هذيك الساعه في مدينه اخرى. ما عيطناش ليه ولا ما عرفت عيط ليه با وما جاش، انا بقيتش تسوقت. ايوا صافي السيد حماق عليا، عرفتي كيفاش كيتعامل معايا. اش غادي نقول لكم؟ شتي طلبيه على حاجه يجيب لك جوج، يجيب لك ثلاثه، تقولي ليه بغيت نمشي هنا ما يتحاسبش معاك. اللي قلتها ليه ما عمرو خسر ليا شي طلب. كنقول ليه راه بغيت نمشي نبات عند امي، كيقول لي سيري ماشي مشكل. كنقول ليه بغيت نمشي نعزي، هاكي الفلوس. بغيت نمشي لشي عرس، هاكي سيري عند كوافوره قادي الحاله سيري. يعني ما عمرني ما تحاسب معايا على شي درهم فين مشى، ولا علاش كندير، ولا فين خرجت، ولا علاش تعطلت، ولا الله يعمرها دار انسان ما فيه ما يتعب. ايوا واحد النهاريات فقت في الصباح دايخه، كنوض كتشدني الدوخه كنطيح على راسي. ايوا قال لي شوفي ما تبقيش بحال هكايا، خصك تشوفي الطبيب. قلت له وزعما راه عادي، تقدر تكون غير حيت البارح شربت العصير د الليمون في الليل، داكشي علاش تكون واقيلا دارت ليا المعده. قال لي وحنا ما لناش خسرنا، نوضي اختي سيري للطبيب حتى انا نكون هاني عليك، منين نمشي للخدمه نخليك في الدار بوحدك نكون هاني. ايوا قلت له واخا. قال لي يلا نمشيو. مشينا عند الطبيبه. ايوا دخلت، دوزات ليا، عطاتني التحليله، لقيت راسي حامله. ايوا واش نقول لكم، ما قدات وفرحه، وهزني في الدروج قال لي شوفي ما تطلعيش على رجليك، خصك نهزك على ظهري، وياك ديري شي حاجه. صافي انايا غادي نعيط على السيده اللي كدير الميناج عندنا في البيرو تولي تجي عندك للدار. ايوا وفششني كيف ما بغات الخاطر، لو حمد دوزتو على حقو طريقو. ايوا صافي
ولدت بنيه. ما نقولش ليكم داكشي اللي دار ليها السبوع، لا السبوع اخر ما كاين، اخر ما كاين في السبوعات. ما شاء الله على داكشي اللي خسر. واش غادي نقول لكم داكشي اللي جاب ليها. ايوا صافي دوزنا السبوع، داز كلشي على خير وبخير. دازت الايام، عرضت علينا عمتي. عرضت علينا عمتي، كاين ولدها وكاينه مرت ولدها. غير شفتو. ناض عليا الحال. تفكرت الحب القديم، وليت كنوقف وكنجلس في بلاصتي، وليت كندخل نخرج. اش تخربقوا ليا كلشي، تخربق ليا المشاعر، تخربقوا ليا كاع الدواسه في راسي. وانا يا راجلي حدايا شاد البنيه، وانا يا كنشوف ولد عمتي وحاله فمي. راجلي كيهضر كيقول لي عطى الدريه الرضاعه، انا يا فمي حاله في ولد عمتي. كيقول لي واسميه وعطى الدريه الرضاعه، وانا كان حاله فمي وكنشوف فاهيه. هو تينغزني بيدو كيقول لي واسميه رجع له، مالكي فين مشيتي؟ كنقول لي لا لا لا، والو ما عرفتش فين غبت. كنفكر في شي حاجه وقيله ولا ما عرفتش. قال لي يا ويلي بزاف. انا ياش غادي نقول لكم، رجع ليا الحنين ورجع ليا الماضي، وتفكرت شحال من حاجه دوزتها مع ولد عمتي. حطات لينا عمتي الغدا، كانت غداو اللحمه الجيده، كنحيدها من قدام راجلي وكنعطيها ليه، كنقول له خذ كول. كنهز وكنعطيه راجلي. عادي جاتو بحال رانا كابره مع ولد عمتي، يعني عادي نتصرف انا هكاك. وانا ما حسيتش براسي شنو كنت كندير، بحال شي وحده مراهقه كتشوف شي واحد وباغيه تبين لي حنت يديها وتبين لي راه باقا كتبغيه. هو اللي درت انايا. كنهز من قدامي ونعطيه كل هكا، خاصك هادي دي سير كذلك ومثال. راجلي نسيته، هو بنتي حدايا نسيتهم. مشينا للدار، هو يقول لي يا راجلي وبزاف ما لاحظتيش راسك؟ قلت له شنو؟ قال لي واش نتيا الحاجه الزوينه كاع هزيتيها من حدايا وعطيتيها لولد عمتك؟ قلت له ويلي ما تقولش ليا غرتي ولا بزاف. قلت لي عيقتي، وهذاك راه بخال خويا، رانا مرادع انا وياه. قال لي بصح؟ قال لي وما نعرف. قال لي شتك قويتي وبحال انايا ما حاشيتيش ليا كاع بالمره. قلت له انت راه ديالي، قال لك حاشيته لك انت، راه هو الكل في الكل. هذاك راه ولد عمتي، شحال هادي ما بقيت شفتو داك الشيء. صافي راه بحال خويا، راه ما كانش كيخرج من عندنا من الدار وهادي صافي. وكذبت عليه السيد على نيته مسكين، تاق بيا. حنا انا تبادلت مع ولد عمتي بالنمره، هو خدا نمرتي وانا خديت نمرته. بقى كيعيط ليا، بقيت كنصوني ليه مره الا لحت شي حاجه في ستوريات كيدخل كيشوفهم. بقات العلاقه هكا. صافي ورجع الحنين، حنيت ليه وحن ليا. وليت كنتلاقى انا وياه في واحد الكارسونيير كراها. صافي وليت كنمشي معاه، بمعنى اصح وليت كنمشي معاه للدار. ومرتو هو بقى عاقل على شي مرتو يا اختي. ويلي ما تقوليهاش. وانتي راجلك اش غادي نقول لك اختي؟ دابا انا كنعاود لك غير تصنتي. عرفتي هي كتعاود ليا وانايا الراس ديالي دار 900. كنقول ويلي واش باقي بنادم بحال هكا بهاد العقليه؟ باقي الناس لهاد الدرجه قلبهم هكا مسخ؟ اختي راكي مزوجه وهو راجل المراه، كل واحد يشد تيقارو. كنا وكنتو في واحد العلاقه، صافي ربي ما كتبش الكماله، كل واحد شد طريقه. صافي اختي، هذاك السيد شنو ذنبو اللي تمشي تبقاي تضيعي فيه هكاك بالحرام، تدخلي له الحرام لدارو؟ اختي لا بغيتي سيري طلقي منه، هذيك الساعه سيري للبحر تلاحي انتي وياه فيه. ولكن باش بقيت تغدري في هذاك السيد لا. ما علينا اختي، كملي. صافي دازت الايام، وليت كنمشي عنده، كنبات بعض المرات. هو شنو كديري؟ كنتفق انا وامي، كنقول لها امي عيطي ليا قولي لي رانا عيانه شويه، بغيتك تجي تقابليني. امي كتهز التليفون تعيط ليا كتقول لي اجي.
كنجي عندها، كان بوانتي في الدار نخلي معاهم الدريه وكنمشي عنده، وهو حتى هو كيقول للمراه رانا ما كاينش في المدينه، عندي شي خدمه على برا، كيخرج كنتلاقاو دائما نفس لاستوار. واحد النهاريات مرض راجلي، ايوا هزينه للطبيب، مشى شافو الطبيب لقاه مرض خاصو عمليه على البروستات. ايوا ها هي كملات الباهيه، داكشي اللي كان ناقصو ها هو كمل ليه. كيفاش اختي داكشي اللي كان ناقصو كمل ليه؟ هذا مرض ديال الله سبحانه وتعالى، واتي انا رانايا بزه عليا بزز وزاد كملها بهاد المرضى حتى هي. ايوا الله يعفو عليه، الله يعفو من عنده، حنا راه عبد في الدنيا ما تعرفي الاخره ديالنا باش تخرج. كملي لي يا اختي. ايوا قالت لي مرض، هزيتو ديتو للسبيطار، دار العمليه. ايوا ما خفاك شي، الناس ديال البروستات ملي كيتقاسو تماكين صافي كتولي عندهم واحد البرود جنسي، كيولي عندهم بزاف د الحوايج. ايوا اختي الله يجيب الشفاء. صافي هذاك الشيء اللي كنتي باغيه نتيا. اختي انا راه كنت بزه عليا اصلا، انا مني شفت ولد عمتي صافي تقلبات ليا حياتي كلها تقلبات. ايوا واحد نهاريات في راس العام، ايوا قلت لراجلي غادي نمشي معروضه عند صاحبتي دايره العرس لبنتها، راه عارضه عليا. قال لي يا راجلي انا مريض ما عندك فين تمشي، طالع عليا السخانه ما عندك فين تمشي بقى. قلت ليه شنو واش بغيتيني نجلس ندير معاك؟ هاكا خذ شرب دوليبران ولا خذ شي فيتامين ولا شي حاجه راه تولي ما عندك باس. وزيدون انا نعيط على بنت خالتي تجي تبرك معاك، اصلا انا قلت ليها تجي باش تقابل الدريه ايوا وتجلس تقابلك حتى نتايا. قال لي واش انايا مزوج بيك ولا مزوج ببنت خالتك؟ وبنت خالتك بقى صغيره، راه هي خاص من يقابلها، الدريه عندها 13 عام. المهم قويفزه الدريه قويفزه. ايوا ما كنتيش كتخافي عليها يا اختي لا تمشي، هي راه خاص من يقابلها. ايوا قالت لي لا الدريه حاره تبارك الله طير ربش من العين. ايوا معليش كملي اختي. ايوا مشيت انا وياه، ايوا قرقعناها بالشرابات، سكرت وهو حتى هو سكر. ايوا غاديين في الطريق، ايوا زاد لك في السرعه ما كاين الله يعطيك صحيحتك. كنقول ليه التنقص والتنقص، كيقول لي انت شوفي وكيشطح بيديه ويصفق محيح الحيحه. ايوا كنقول له عندك دير بينا شي مصيبه، كيقول لي لا انا صواق. السيد جري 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 تقلبنا. انا كان ما عرفتش راسي كيفاش تتقلبنا ديك القلبه، ما عرفتش هو كان غادي بالسرعه، ولكن اشنو اللي قلبنا ولا كيفاش طرا ما بقيتش عقلت. الهزه اللي غنهز عينيا نحلهم غنلقى راجلي فوق من راسي وانايا في سبيطار. هذه هي الحاجه الوحيده اللي عقلت عليها. انا كنت معاه في الطوموبيل وكان سكرانين ايه وكنا ناشطين. الحاجه الاخرى اشنو طرا الله اعلم. الحاجه الاخرى اللي عقلت عليها هي راجلي فوق من راسي وقف عليا هو والعائله وانايا في الطبيب في سبيطار. اش من وجه غنقابل به الناس، اش من وجه غنشوف به العائله. راجلي شنو شاف، اشنو قالوا لي، كيفاش كنشوف فيه كنقول ليه شنو طرا. انا فاش فقت من الغيبوبه ما كنحسش برجليا، كنقول ليه شنو طرا. كيقول لي قدر الله ما شاء فعل، مشاو لك الرجيلات. الا ما يمكنش، واش طرا لولد عمتي؟ قالوا لي يا ما تقاس بتا شي حاجه، خرج منها بحال الشعره من وسط العجينه. وانا مشاو لي الرجلين، انا ضربوا لي الرجلين جاني شلل. الله اكبر لاله سميه. راجلي كيقول لي انا السبب، انا اللي قلت لك سيري خرجي في هذاك الليل جيبي لي الدواء، كل ما انا كل راه ما طراش لك هذا الشيء. انا ما بقيت فاهمه والو، كنقول هذا واش كيكذب عليا ولا كيكذب عليهم ولا شنو كاين. ايوا انا اللي قلت ليها سيري لعند دمك جيبي المخينزه وجيبي لي من الفارماسيان الدواء، وانا اللي عيطت ليه قلت ليه جي راه ما عنديش الطوموبيل هزها وسير قلب انت وياها في الفارماسيان. انا كنشوف راجلي وكنقول اوه
واش هذا زعما دار معايا هاكا؟ علاش دار معايا بحال هكا؟ راجلي ما حفانيش، ما قالش لي راه نتيا خاينه ولا نتيا فاسده ولا نتيا اش كنتي كديري معاه، ما عاتبنيش. هذه هي اللي ضراتني في خاطري. هذاك الانسان ما تحاسب معايا حتى شي حاجه. كنشوف فيه كنقول انايا واش انايا حتى لهاد الدرجه قبيحه، لان ربي عطاني هاد الانسان بحال هكايا كامل مكمول، ما فيه حتى شي عيب، ما فيه حتى شي بليه، وانا ما حمدتش الله وشكرته وبقيت هكا كنجري وكنطوطح. واش درتي مع ولد عمتك؟ ولد عمتي ما شفتوش من السبيطار، خرج مشى لدارو، هزيت التليفون عيطت له، قال لي شوفي اخر مره تهزي التليفون وتعيطي لي ولا نسمع صوتك. كون كان فيك الخير كل راه باركه مع راجلك، كون كان فيك الخير كل راه حسنتي بهذاك الراجل. انا ما بقاش عندي الوجه نشوف في هذاك الراجل، انا اللي براني عليه وما بقيتش قادر نشوف وجهه، عاد انت اللي مرتو. شوفي اختي، شديتي قارك، عمرك ما تعيطي ليا، وعمر وجهي ما يجي في وجهك، ما يجي في وجهي. اخر مره تبقاي تعيطي ليا قطعت، صافي بحال ما عمرو ما كان. راجلي كيفاش كيتعامل معايا انا لحد الساعه، علاش انا كنعاود لكم في هذه القصه، لحد الساعه ما فهمتش. راجل راه كيتعامل معايا بحال شي بنيه صغيره، يهزني يديني يدوش ليا، يغسل ليا شعري، يلبسني حوايجي، كيتعامل معايا بحال شي بنيه صغيره، يمشط ليا شعري. انا كنبقى كنشوف كنقول اشنو ذنب هذا السيد في هذا الشيء اللي كيدير دابا؟ واش عارفني وساكت؟ واش قاري فيا وجه الله فقط؟ ما عرفتش اشنا هو السبب اللي خلاه يدير هذا الشيء كامل. المهم كنتمنى من الله تكون عجبتكم هذه القصه وتكونوا خديتوا منها عبره. كيف تيقولوا ناس زمان، اللي ضرقك بحيط، اللي ضرقك بخيط ضرقوا بحيط. انتي اصلا ما نهار الاول ما بغاكش وما دارش على وديتك المستحيل ومشيتي كتقلبي عليه نتيا. المهم الا بقيتوا معايا حتى لهنا ما تنسونيش من الدعم ديالكم بلايك واشتراك في القناه باش يوصلكم جديد القصص.